يا الله، هذا الشيخ خلانا نرفس. خلينا نكمل القاع قبل لا يكل المغرب. ذاك الحجي شو يسوي هنايا؟ خله يروح يقول للشيخ، يقول له واحد طاب بسلفنا جايبني له بيت، ناس نروح نقول له. الله يسعدك عم الشيخ. هلا ابني، هلا. نعم صحة. هلا ابني، كملت الزرعات؟ لا. اي كملت، ما بقى شيء، بس جايك السالفة. احكيها. هاي اكو واحد هنايا طاب بالقاع مالتنا وجايبني له بيت. غريب طب هالسلف هذا؟ ايه غريب. ابني عوفه هذا احنا سامع بهاي الديرة ناس غيره، واحنا عمرنا ما حدنا الضيف. الضيف 3 ايام تروح تكرمه وتودي له غدا، ودير بالك تسأله انت همين. لان الضيف اذا سالته ياخذها بغير شكل، واحنا شيوخ هنا ومضروبة لنا المثل، ديواننا مفتوح لكل واحد، واحنا هذا سلفنا للرايح وللجاي. روح يمه وبدون ما تسأله تكرمه وتودي له غدا وريوق، ورا 3 ايام انا ادزك عليه. تجاه حجي راح اروح له اساله. روح لابني مثل ما وصيتك. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك خال؟ انا مرحبا. شلون صحة؟ خير من الله، شلونكم؟ والله بخير الله يسلمك. محتاج ماي، شاي؟ شاي، ماي، غدا؟ الرحمة من الله، عندي غدا، عشاء عندي. إذا تحتاج أي شيء احنا موجودين. لا جابه وياي. تأمر. نزلت هذا يومها قاع مال الشيخ. يا هلا الشيخ بيك. خير. يا هلا بيك. إيه خير، ما استاذنت منه، بس نزلت بالبقاعة. يا هلا بيك. إيه هسه بالبيت قاعد. إذا محتاج ماي أي شيء احنا بخدمتك. عندي قاعد جبت كل وياي، كله قاعد ماي جبت وياي، بس ما مستأذن من الشيخ. ما مستأذن من الشيخ. والله بعد شو أقول لك خال؟ هو الرجال خير يا شيخ. على راحتك، على راحتك. الله وياك. يا ثمان الله. الله.